البارحة بالليل لقيت شريفة، قلت لها يا شريفة أقسم لك كل عزيز عندك الطيبين ابني الشبعين لي. ونمت قعدت الصبح، قعدني ابني قال لي ابويا قمت اشوف، قمت اشوف بعد. شكرا يا شريفة وانعم الله عليك. بعد بنت الحسن يعني الكرم كله. شنو من سر اله بمرقدك موجود، كل صعبة بضريحك تنقلب سهلة. أنا أحمد من الناصرية، عندي ابني عينه انطفت خلاص. رحت أكثر من 3 دكاترة، آخر شيء رحت لابن الهيثم. والله العظيم أقسم بالشريفة أحكي صار عندي. آخر شيء أمس قالوا لي عين ابنك انساها، ما أشتريت لها كل شارة. رجعت حتى قطرة ما انطوني، قال لي انتهت، طفت عين ابنك انتهت، ما صرت لها كل شارة. ما راح بالليل لقيت الشريفة، قلت لها يا شريفة أقسم لك كل عزيز عندك الطيبين ابني الشبعين لي. ونمت قعدت الصبح، قعدني ابني قال لي ابويا قمت اشوف، قمت اشوف بعد. بعد نخيت بنت الحسن يعني. اي والله، اي والله من نخيت الشريفة متت من الاطباء بالقران. امس انا 4:45 انا ببغداد مستشفى ابن الهيثم. دكتور اتهم يعني خصيص، يعني اخصائي مال العيون، قال لي انساها عينه، انساها عين ابنك انساها، هاي احسبها شجرة وشلون ماتت. دكتور قلت له، قال ابد لا تروح لا ايران ولا كل شيء ولا يقشمرونك، تعال سووا عملية ما سرها تطفي وتنفقس، يعني تصير كريمة. حتى قطرة يعني ماكو كل شيء. جيت بعد لاهلي، انا اهلي بسوق الشيوخ. والله بالليل قاعد اقلب، يعني هم معجزه اهل البيت، هم معجزه والله معجزه. ونخيتها قلت لي يا شريفه يا بنت الحسن اريدك تفزعين لي، انا بلويك اريد هذا ابني وحسبي من اولادك.